Donc l'exercice 17 17 يعني التمرين 17، les différents oxydes de fer، يعني مختلف اكاسيد الحديد. Donc بالنسبة le fer عنده بزاف les oxydes، عنده FO، عنده FO2، ainsi de suite. Donc نبداو نقراو l'exercice. L'oxyde de fer 3، donc هذاك تسمى l'oxyde de fer 3، هذه 3، qui a pour formule chimique FO2 O3. Donc هذا واحد l'oxyde ديال le fer، ياك؟ Et l'oxyde qui compose en grande partie de la rouille. اذا هذا هو اللي كيكون لنا la rouille، هو الصدى. Donc كما شفنا في الدرس، la formule chimique ديال la rouille اللي هو الصدى هي FO2 O3. مزيان. Donc نجيو les questions. La question الاول: quelle est la composition de ce oxyde en atomes؟ Donc هذا سؤال سهل، يعني قال لي هاد l'oxyde هذا شكون هما les atomes اللي تيكونوه؟ Donc كما كيبان لي عندي l'oxyde هو FO2 O3، هذا هو l'oxyde. شنو هما les atomes اللي فيه؟ فيه le fer، فيه le fer. L'atome الثاني اللي فيه هي oxygène. Donc شحال فيه من atome ديال le fer؟ فيه 2، donc 2 atomes، كتب هنا 2 atomes de fer. شحال فيه ديال l'oxygène؟ فيه 3 atomes d'oxygène. La question الثانية: il existe deux autres oxydes de fer. يعني هذا النوع الاول ديال les oxydes ديال le fer اللي هو FO2 O3. قال لك اسيدي ان هناك جوج الانواع اخرى ديال les oxydes ديال le fer، شكون هما هادو؟ Donc l'oxyde الاول ها هو يعطينا المعطيات ديالو، l'oxyde de fer 2. اذا حنا كنا شفنا ان هذا هو كتسمى l'oxyde de fer 3، donc حنا عندنا l'oxyde de fer 2. مناش كيتكون هاد l'oxyde de fer 2؟ Formé d'un atome، يعني d'un، يعني فيه atome وحده ديال اش؟ ديال le fer، et d'un atome، وفيه atome وحده اخرى ديال l'oxygène. Donc شنو السؤال؟ السؤال كيبدا من هنا: écris sa formule chimique، يعني عطي la formule chimique ديال هاد l'oxyde. Donc من خلال المعطيات انا اللي عطاني هنا كيتبين لي ان هاد l'oxyde شنو كاين فيه؟ فيه atome وحده، un atome، هاي un atome de quoi؟ Un atome ديال le fer. شنو فيه اخر؟ فيه un atome d'oxygène. Donc من طبيعة الحال انت كتعرف la formule chimique، le symbole ديال le fer هو Fe. هو شحال قال لنا فيه من atome ديال le fer؟ فيه وحده، donc غنكتب Fe. وشحال فيه من atome ديال l'oxygène؟ فيه وحده، donc O. اذا هذه هي la formule chimique ديال l'oxyde de fer 2. Très bien. Ensuite, donc B, la question B, l'oxyde magnétique donc de fer est formé. Donc d'abord, هذا النوع الثالث ديال l'oxyde ديال le fer. L'oxyde magnétique de fer est formé de trois، انتبه معايا، donc هذا l'oxyde الثالث فيه 3 atomes ديال اش؟ De fer. شنو فيه؟ وفيه 4 atomes d'oxygène. Donc رد البال مع المعطيات، نقطة، صافي سالينا المعطيات. Écris sa formule chimique. Donc بغيكم كاملين تجاوبوا. شحال قال لي فيه من atome ديال le fer؟ تبارك الله عليك، فيه 3، 3، هاهي 3، donc غنجي تحت وندير 3. شحال فيه ديال الاكسجين؟ Et 4 atomes d'oxygène، donc O هو le symbole ديال الاكسجين وعندها تحت منا 4. Donc هذا هو l'oxyde magnétique de fer. ومزيانه هاد المعطيات دابا اللي شفنا، هاد الاسماء اللي شفنا تزيد تدخلها عندك في المعطيات ديالك. Donc عندنا l'oxyde de fer 3، وعندنا l'oxyde de fer 2 هو هذا، وعندنا l'oxyde de fer magnétique اللي هي هذه la formule chimique ديالو. لكن حنا اللي قرينا في الدرس بالنسبة l'oxydation هو هذا، هذا كيتسمى l'oxyde de fer 3. Donc هذا اللي خصني نكون حافظ la formule chimique ديالو، ولكن هذه معطيات اضافية مزيانه نغني بها المعرفة ديالي. Très bien. Donc. مباشرة ندوزو l'exercice 18 اللي كاينه في la page، في نفس la page من طبيعة الحال. Donc الصورة ما واضحاش، لكن نحاولوا نقراو داكشي اللي بان لينا، لان هاد المعلومات اللي في البداية بالنسبة l'exercice 18 ماشي كلها مهمه. اللي مهم هو ابتداء تقريبا من les questions. Donc des outils qui résistent à la corrosion، يعني بعض احنا شفنا ان le fer كما قرينا في الدرس il s'oxyde facilement، يعني كيتاكسد بسهوله. هذاك الشيء علاش le fer كيتصدى، ماشي غير كيتصدى، كيتاكل، لاننا عندنا الصدى هو la rouille، وعندنا la corrosion هو التآكل، كيتآكل الحديد حتى انه كيبقى يتنكل حتى ينتهي كليا. اذا شنو هما les outils اللي كنستعملوهم باش نحميو حنا الحديد contre la corrosion؟ باش نحميو الحديد من la corrosion كنستعملو بعض الامور، منها les aciers inoxydables. اش كتعني inoxydable؟ Oxydation. الا لاحظتوا هنا هاد le mot oxydation قريناها من هنا، oxydable يعني جاية من oxydation، يعني يتاكسد، وتحت منها اي قبل منها هاد ال préfixe هذا inoxydable، يعني ما كيتاكسدش نهائيا. C'est clair؟ Les aciers inoxydables ما كتاكسدش. معلومه، كاع les aciers واخا يكون حتى inox، كنسميوه حنا inox، كلهم كيتاكسدوا، لكن هاد les aciers inoxydables ديك l'oxydation ديالهم طويلة بزاف، مئات السنين. C'est clair؟ ماشي بحال الحديد quelques jours، واحد جوج اسابيع ولا ثلاثة كيبدا يتاكسد، ظهر لينا عليه الصدى وما الى ذلك. هادو سنوات. Donc ما كاينش شي حاجة inoxydable، ولكن كاين شي حاجة كتاكسد عبر زمن طويل، منها هاد les aciers inoxydables. Donc شنو هو les aciers؟ شكون هما les aciers inoxydables؟ مناش كيتكونوا؟ Sont des alliages، هما واحد les alliages، واحد الخليط de base ou bien à base de fer. Donc هاد les aciers inoxydables هما واحد الخليط مع اساس ديالو، يعني فيه واحد النسبة كبيرة ديال le fer. C'est clair؟ Et de chrome، وفيه كذلك كروم. المهم باش ما ندخلش انا هنا في les détails، علاش كنزيدو عليه الكروم؟ باش داك le fer حنا شفناه كيتاكسد بسهوله، باش ما يبقاش يتاكسد بسهوله. شحال كتكون فيه النسبة ديال le fer تقريبا، عفوا ديال الكروم؟ كتكون فيه ما بين 12 و 18%. C'est clair؟ واخا من هنا المعطيات هنا فين كنستعملوه، مثلا كنستعملوه في ديك الادوات ديال الجراحه، في الطب. اذا هنا يعطونا un exemple، لاننا هذا الشيء غنحتاجوه، un bistouri pour la chirurgie، يعني واحد السكين ديال الجراحه. C'est clair؟ فيه 18% ديال ال chrome. C'est clair؟ A une masse، هاد ال bistouri فيه la masse ديالو هي 90 غرام، la masse ديالو هي 90 غرام. هاد السكين هذا la masse ديالو هي 90 غرام et supporter fabriqué rien qu'en le fer. يعني حنا غنفترضوا انه هو شحال فيه؟ فيه 18% ديال الكروم، ياك؟ وحنا غنفترضوا ان فيه غير الكروم والحديد. C'est clair؟ Très bien. دابا نجيو بداو les questions. Donc نجيو les questions اللي تيهمونا. Citez les principaux métaux entrant dans la composition ou bien la composition des aciers inoxydables. يعني شفنا les aciers inoxydables، شنو هما les métaux اللي كيدخلوا في التركيبة ديالهم، داك les alliages شنو كاين فيها؟ Donc هذا هو la question الاول. حنا شفنا انها ال base ديالها، يعني الاساس ديالها هو le fer، هو الحديد. اهم métal كاينه في les aciers inoxydables هو الحديد، زائد شنو؟ زائد ال chrome. C'est clair؟ Et d'autres. المهم دابا هما عطاونا le fer et ال chrome، ونسدو les parenthèses. Donc هذا هو الجواب. Quelle est la différence entre un métal et un alliage؟ Donc un métal et un alliage. Un métal comme، باش نفهمو، un métal comme، شكون هما les métals؟ Comme le fer، le fer كيتسمى métal، plus le cuivre حتى هو كيتسمى métal. هادو des exemples ديال les métals. Aluminium حتى هو كيتسمى métal. الزنك، قرينا الزنك، حتى هو كيتسمى métal، ainsi de suite. هادو ce sont des métals. Alliage، شنو هي alliage؟ Alliage هي mélange. Alliage, c'est un mélange. C'est un mélange. يعني واحد الخليط. Mélange de quoi؟ C'est un mélange des métaux. يعني هي واحد الخليط ديال الفلزات. C'est clair؟ Donc ممكن نكتب هاد الجملة صحيحة، ممكن نكتب d'autres phrases، هي ان un métal est constitué d'un seul type d'atome. يعني un métal تيكون فيها نوع واحد ديال الذرات، يا اما Fe، يا اما Al، يا اما Zn، يا اما Cu، ainsi de suite. اما un alliage كيكونوا فيه au moins deux، est constitué au moins par deux atomes. يعني على الاقل كيكونوا فيه deux atomes، يعني ماشي deux atomes وانما واحد ال mélange ديال les atomes. سنقول مثلا الحديد، خديت واحد la quantité ديال الحديد راه فيها des milliards ديال les atomes، كان نديرو لها ال mélange مع واحد ال quantité ديال الكروم حتى هي فيها des milliards ديال les atomes. هاد ال mélange entre هاد les deux métaux كيعطينا ce qu'on appelle alliage. Donc alliage هي واحد ال mélange ديال les métaux. 3. À quoi est dû principalement le caractère inoxydable d'un acier؟ يعني علاش كنقولوا واحد l'acier انه inoxydable؟ شنو هي الخاصيه اللي خلاتو يكون inoxydable؟ C'est clair؟ Car il résiste contre la corrosion. انه يقاوم التآكل. C'est clair؟ ماشي انه ما كي il ne s'oxyde pas، يعني ما كيتاكسدش، راه كيتاكسد، ما كاينش شي حاجه ما كتاكسدش، لكن هو ما كيتاكلش. C'est clair؟ Il résiste contre la corrosion. Pourquoi les aciers chrome nickel، donc دابا نهضروا على واحد ال mélange واحد اخر، كروم وفيه النيكل، sont-ils les plus utilisés dans le milieu médical؟ يعني في الميدان الطبي كنلقاو، يعني كنستعملوا les aciers، دوك المواد ولا دوك الاجهزه كاع اللي كنستعملو في الجراحه وفي الطب، الميدان الطبي بصفه عامه، كيكونوا عباره عن واحد l'alliage اللي فيها الكروم والنيكل والحديد. علاش؟ Car تقريبا نفس هاد la phrase، car هاد l'alliage هادي، l'acier chrome ou bien le fer chrome nickel résiste contre la corrosion. C'est clair؟ لأنها كتقاوم الصدى. Voilà un exemple ديال الأدوات الطبية. Ensuite, la question 5. Calculer la masse de fer qui constituait le bistouri. Donc هادو هما les bistouris. دابا طلب مني نحسب la masse ديال le fer فين اللي كتكون ليا هاد الاجسام هادو. كيفاش نحسبها؟ Donc باش نحسبها خصني نرجع للمعطيات ونشوف شنو عطانا في المعطيات ديال l'exercice. Donc لاحظوا معايا هنا un bistouri شحال فيه ديال الكروم؟ فيه 18% ديال الكروم. هذا المعطى الاول. الا كانت فيه 18% ديال الكروم، حنا قلنا il est constitué من ال chrome et le fer، اذا شحال تبقى النسبه ديال le fer؟ النسبه ديال le fer غتبقى هي 82%. اذا النسبه ديال الحديد فيه هي 82%. هذا المعطى الاول خديناه. A une masse. و la masse ديال داك هاد السكين هذا اللي هو bistouri، la masse ديالو هي 90 غرام. C'est clair. Donc حنا عندنا la masse كتساوي 90 غرام وعندنا le pourcentage ديال الحديد هي 82 غرام. اذا هاد la masse هادي راه ديال هاد السكين هذا. Donc اللي مطلوب منا حنا دابا هو نحسبو la masse ديال le fer في هاد ال bistouri هذا، واحد من هادو اللي فيه ديك la masse ديال 90 غرام. Donc كيفاش غنديرو؟ Donc 90 هذيك la masse ديال ال bistouri غنضربوها في 82 وغادي نقسموها على 100. هذه هي la méthode. Donc غيمشي لنا ال zéro مع ال zéro، غتبقى لنا 9 مضروبة في 82 هي 738 مقسومة على 10. إذا غتعطينا هي 73.8. Donc la masse ديال le fer، la masse الكتلة ديال الحديد في هاد ال bistouri هي 73.8 غرام. Donc هذه هي النتيجة. Très bien. L'exercice 19, la formation de l'alumine، يعني التكون ديال داك l'oxyde ديال الالومنيوم. C'est clair. Donc عندنا l'oxyde ديال الحديد كنسميوه la rouille، و l'oxyde ديال الالومنيوم كنسميوه l'alumine. Donc lorsqu'un objet en aluminium est abandonné à l'air libre، يعني واحد ملي كنحطو هذا هو l'air libre مثلا، هذا هو الهواء، ملي كنحطو فيه واحد الجسم ديال الالومنيوم، هذا هواء، ملي كنحطو فيه واحد الجسم ديال الالومنيوم il subit une réaction chimique appelée oxydation. يعني هذا كيوقع كيدير واحد la réaction chimique مع الهواء اللي كاين هنا، وهاد la réaction هذا كنسميوه oxydation. Donc شنو هي l'oxydation؟ هي ديك la réaction اللي كيدير ال métal مع le milieu اللي هو l'air، qui entraîne la formation d'une couche d'alumine de couleur grisâtre à la surface de ce objet. يعني ملي كيوقع هاد la réaction هذا كيعطينا واحد la couleur gris، يعني ما كيبقاش اللون ديال ال métal الطبيعي، تيولي عنده داك اللون اللي كنشوفوه حنا. C'est clair، لانه déjà كيكون ديك الساعه ال métal دار l'oxydation كما كنشوفوه. Ensuite, la première question, donnez le nom chimique systématique de l'alumine. Donc, إلا كنتو تذكرتو ملي كنديرو l'oxydation ديال الالومنيوم كنلقاو في النهاية داك l'oxyde Al2O3. شنو سميتو هذا؟ سميتو l'oxyde، هذه هي السمية العلمية ديال l'oxyde d'aluminium. اذا هادشي اللي غتكتب في la réponse، l'oxyde d'aluminium. هذا كيتسمى l'oxyde d'aluminium، هو اللي سميتو كما سمينا داك l'oxyde ديال le fer 3 سميناه la rouille، و l'oxyde ديال الالومنيوم كنسميوه l'alumine، السميه ديالو هي l'oxyde d'aluminium. La question 2, quelle est la propriété qui caractérise la couche formée à la surface de ce métal? Donc l'aluminium بحالو بحال الحديد، الا خليناه في الهواء كيتاكسيدا، يعني كيدير واحد la couche، كتظهر عليه واحد la couche في la surface ديالو كامله، كتظهر واحد la couche. هاد la couche هادي شنو كيميزها؟ علاش شنو الفرق بينها وبين la couche اللي كتظهر على الحديد؟ Donc الفرق ما بين هاد la couche هادي و la couche ديال الحديد هي ان هاد la couche protège le métal. C'est clair، كتبوها. هاد la couche هادي formée protège le ou bien باش نكونو كنبريسيزيو les choses، يعني كتحمي لينا protège Le métal. كتحمي الفلز. Protège le métal. Contre quoi? Contre. ماشي contre l'oxydation. Contre la corrosion. لأن l'oxydation كما قلنا كلشي كيديرها، جميع les métals ils s'oxydent، ولكن الالومنيوم ما كيتكوروداش، il ne se corrode pas، يعني ما كيتاكلش. هذا هو المعنى. La question 3, quels sont les réactifs de cette réaction؟ شكون هما les réactifs؟ حنا شفنا في la réaction دوك الاجسام اللي تيكونوا قبل السهم اللي تيكونوا عندنا هنا في البدايه كنسميهم les réactifs، واللي كيظهروا لنا في النهايه كنسميهم les produits. Donc شنو كان عندنا في البدايه؟ كان عندنا الالومنيوم. فين حطينا حنا الالومنيوم؟ حطيناه في l'air libre، donc plus l'air. هادو هما les réactifs. C'est clair؟ L'aluminium خطأ. Donc l'aluminium et l'air. C'est clair؟ Donc هادو هما les réactifs de la réaction. Ensuite, la question 4, écrire l'équation bilan de la réaction. L'équation bilan هي Al plus le dioxygène. اش كينتج على هاد la réaction؟ كينتج عليه Al2O3. وكنوازنو المعادلة، كنديرو هنا on multiplie هنا par 2 وهنا par 3 وهنا par 4. هادشي pour équilibrer l'équation. اما l'oxyde ديال الالومنيوم هو هذا اللي en rouge. Expliquer pourquoi, contrairement au fer, l'aluminium est utilisé dans la fabrication des emballages, des aliments de consommation. Justifie ta réponse. قال لك اسيدي علاش كنستعملوا الالومنيوم في l'emballage ديال les aliments وما كنستعملوش le fer. Donc من خلال هادشي اللي هضرنا فيه من قبل امر واضح، car l'aluminium est protégé par une couche d'alumine. ديك ال couche ديال الالومين كتحميه. C'est clair. Et ne réagit pas avec les aliments، يعني ما كيتفاعلش مع les aliments. يعني عكس contrairement de fer. Le fer هذيك la couche ديالو ما غتحميش، وبالتالي غتفاعل مع les aliments، وبالتالي غيفسدوا لينا دوك les aliments اللي حنا محتاجينهم. L'exercice 20. Leila a réalisé l'expérience schématisée par la figure ci-contre. Donc Leila دارت هاد l'expérience. شنو فيها هاد l'expérience؟ Elle a placé un échantillon de laine de fer. خدات واحد la laine de fer هو هذا داك الجيكس اللي كنغسلو به المواعن هو la laine de fer. La masse ديالو ملي خداتو هي كانت 15 غرام، ووضعاتو في واحد le fond ديال هاد ال récipient هذا. C'est clair؟ ولا هاد ال bouteille، هاد ال bouteille ال capacité ديالها الحجم ديالها هو 100 ميلي لتر، وهاد la laine de fer في البدايه كانت la masse ديالو هي 15 غرام. مزيان. Donc هاد les données مهمين لانهم باين غيسولونا فيهم. Ensuite, contenant de l'air. Puis il a renversé la bouteille dans une cuve. هذا هو ال cuve كما شفتوا راه قلبات ال bouteille ال bouteille هذه. Après 2 semaines, ليلى a constaté une montée d'eau. يعني من بعد 2 الاسابيع رجعت ليلى فلاحظت ان الحجم ديال الماء مثلا وصل لهذا المكان. في البداية كان هنا، لاحظتوا بعد 2 الاسابيع وصل حتى لهذا المكان، يعني الحجم ديال الماء ارتفع. C'est clair؟ ها La première question, aide Leila à expliquer la montée de l'eau dans la bouteille. يعني عاون ليلى باش تفهم علاش الماء طلع في هاد ال bouteille من بعد 2 الاسابيع. في نظركم علاش غيطلع الماء؟ شنو وقع هنا؟ Donc حنا هنا كان عندنا la laine de fer وكان عندنا الهواء، الحجم ديال الهواء تقريبا هو 100 millilitres. C'est clair؟ Donc هذاك الهواء شنو فيه؟ فيه 21% كما قرينا في الثامنة ديال dioxygène، 21% ديال dioxygène. فيه 21% ديال O2. وشحال فيه؟ فيه 80% ديال N2، ولا 78 عفوا في المية ديال N2. اذا هاد le dioxygène هذا شنو غيدير مع هاد؟ هنا كاين الماء، غيطلعوا لنا واحد الجزيئات ديال الماء. Donc avec la présence ديال l'eau وكاين le dioxygène وعندنا الحديد، هاد العوامل هادو من يتجمعوا بثلاثة شنو غيكونوا لينا؟ بحال المافيا هادو تلاقاو صافي. اذا عندنا الماء وعندنا le dioxygène وعندنا الحديد، اذا غيشعلوا العافية وغيبدا la réaction. صافي، ماشي يشعلوا العافيه، يعني غتبدا l'oxydation. Donc ملي غتبدا l'oxydation شنو غادي يتكون لينا؟ Donc la laine de fer هو Fe غيتفاعل مع O2، شنو غينتج لينا؟ غينتج لينا داك FO2 O3. غيبقى يتكونسوما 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 O2 حتى ينتهى. Donc من حد O2 كيتكونسوما، donc هاد 20% فين غتمشي؟ غتمشي لعند هاد la laine de fer. اذا لما شنو غيبدا يدير؟ غيبدا يطلع الفوق. C'est clair؟ Donc هادشي اللي غادي نيكسبليكيو الليله، وهادشي اللي مطلوب منكم تشرحوا الليله. Donc نحاولوا نجاوبوا هنا. C'est clair؟ Donc l'eau، الماء، l'eau montait car le dioxygène، داك le dioxygène اللي كاينه في الهواء، de l'air، car le dioxygène de l'air dans la bouteille est consommé. شنو وقع له؟ Consommé، استهلك. باش à cause de la réaction. La réaction de quoi؟ La réaction d'oxydation. Donc la réaction de l'oxydation entre le dioxygène et le fer. Très bien. La question 4, ou bien 2, la question 2, après 4 semaines, l'eau s'arrête de monter. يعني من بعد 4 الأسابيع الماء مبقاش كيتزاد. ليلى a pesé la laine de fer et a trouvé la masse 21,4 grammes. يعني ليلى من بعد مرور واحد 4 أسابيع توقف الماء من الصعود، خدات ديك la laine de fer وعاودت قاست لها la masse ديالها، لقاتها 21.4. اذا اش كتلاحظوا؟ La masse شحال كانت؟ كانت 15 كما كتبناها قبيلات. ولات 21.4. La masse augmente. Expliquez pourquoi l'eau s'arrête de monter après 4 semaines. علاش الماء مبقاش يرتفع من بعد 4 أسابيع؟ Car c'est très simple. بما أن قلنا هذاك الارتفاع ديال الماء كان بسبب la réaction. Car la réaction, car la réaction d'oxydation, التفاعل ديال الأكسدة، est terminée. علاش هاد la réaction terminée؟ Car le pourcentage d'oxygène est terminé. هذا لأن ديك النسبة اللي كاين في الهواء سالات. C'est clair. Car le pourcentage de dioxygène dans l'air est terminé. لأن النسبة ديال ثنائي الأكسجين في الهواء سالات. Très bien. Ensuite, la question 3. Sachant que la masse volumique de dioxygène dans les conditions de l'expérience, دابا la masse volumique de dioxygène هي 1.42 grammes par centimètre cube. Centimètre cube moins 1. À la fois. Donc, il n'y a pas. Écrire l'équation de la réaction chimique qui a lieu. L'équation, بما أنه عندي le fer. Donc, le fer réagit avec le dioxygène. شنو كينتج على هذا؟ كينتج عليه FO2 OO3. Donc هذه هي l'équation et كنديرو l'équilibration. On multiplie هنا par 2 وهنا par 3 وهنا par 4 باش نديرو الموازنة ديال المعادلة. Ensuite la question B, quel est le volume occupé par l'eau dans la bouteille؟ داك الحجم اللي غيطلع في ال bouteille هو شحال؟ Donc عندنا ال bouteille هي هادي. C'est clair. داك الحجم ديال الماء اللي تقريبا وصل لهنا شحال هو؟ شحال طلع في ال bouteille؟ Donc حنا قلنا ال bouteille la capacité ديالها هي 100 ميلي لتر، ياك؟ Donc النسبة ديال le dioxygène كانت فيها هي شحال؟ هي 21، هي 21% في هاد 100 مليلتر. علاش؟ لأن 78% ديال من؟ ديال ال diazote. Donc هنا عطاونا la masse volumique. حنا كنعرفوا ان la masse volumique شنو كتساوي؟ كتساوي m على on a. في la réponse غنكتبو on a la masse volumique شنو كتساوي؟ m sur V. شحال كتساوي؟ كتساوي 142 grammes centimètre moins 3. Donc V من هنا اش غتساوي؟ V غتساوي m مقسوم على هاد العدد اللي هو 1.42 grammes centimètre moins 3 عفوا. Donc خصنا نقلبو على هاد la masse. كيفاش غنقلبو عليها؟ نقلبو عليها من هاد la réaction. حنا كانت عندنا la masse ديال le fer في البداية هي شحال؟ La masse ديال le fer كانت هي 15 غرام. La masse ديال le dioxygène ما عندناش، خصنا نقلبو عليها. و la masse ديال هذا هي شحال اللي لقينا في النهاية؟ هي je pense 21، ياك؟ Donc la masse اللي كانت عندنا في البداية 15 غرام، و la masse اللي ولات عندنا في النهاية هي 21.4. Donc la masse ديال هذا كامل هي 21.4 غرام. Donc الا بغيت la masse ديال هذا شي قرينا في الثامنة، عندي هادي ناقص هادي. Donc la masse ديال O2 غتساوي هي 21.4 moins 15. Donc 21,4 moins 15, c'est 6,4 grammes. Donc la masse ديال O2 هي 6.4. Donc نعوض هنا، donc هي 6.4 مقسوم على 1.42. Donc ال résultat هي 4.5. Donc V اللي كنقلبها دابا على الحجم، donc V كيساوي 4.5 centimètre cube. Donc هذا هو الحجم. هذا هو اخر سؤال في هذا التمرين. كنتمنى تكونوا استفدتوا، وما تنساوش تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم كاملين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.